نبداو في المقادير. عندنا نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الكلاصي، الكاس الثاني ديال الكلاصي يعني 2 كيسان عبرتهم بالكاس ديال العنبه. عندنا هنا 2 ديال البيضات. هنا عندنا الزبده فاميليا، دونك لا بواط فيها 200 غرام، ها هي 200 غرام في لا بواط، وحنا غنحتاجو 250. لهذا انا جبت معايا هنايا الميزان باش غادي نعبرو 250 غرام. عندي هنا 100 غرام ديال الكوك، وعندي هنا الناطا اللي كتعطينا لوكو ديال البسكويت. بسم الله، وكنبداو بالعبار ديال الزبده. كما كتلاحظوا معايا هنايا خديت الزبده مارغرين فاميليا 200 غرام، زدت عليها من حك واحد اخر ديال الفاميليا باش نكمل 250 غرام. هنا كما كتشوفوا عندي 260 محيت الطاسه ديجا الوزن ديالها، دونك كنحيدوه وكنخليو الوزن ديال الزبده، دونك كتعطينا 250. وكنبداو بالزبده هي الاولى. غادي نحطوا الزبده هنا ان شاء الله، غادي نزيدوا عليها سكر كلاصي ونزيدوا معاه الزيت ونخدموهم مزيان. ابخي غنزيدوا البيض وغادي نزيدوا الناطا، نزيدوا الكوك ديالنا. من هاد الحلوه هذه ما فيهاش الخميره، الكوك فاش كنخدموها وكنصوبوها ما كتنفخ ما والو، يعني الحجم اللي كنديروا فيه الكاطو ديالنا كيبقى فيه الكاطو ديالنا، وهذا هو لافونتاج. دونك كنخليكم معايا ونشوفوا جميع طريقه التحضير. بدا ما تكونش في الكوزينه، ما تكونش في الثلاجه باطون، كنجبدوها على قبل من الثلاجه باش كتطلق راسها ونقدروا نخدموا بها دغيا دغيا وبكل سهوله، ما تعبدناش في الخدمه. وحنا ما كنديروش السكر باسكو السكر الا درناه كتجينا صابلي شي شويش قاصح، ديكو كنفضلوا نديرو سكر كلاصي باش كنديرو ديك البسكويت كيجي كيذوب في الفم. ولكن اللي بغى البسكويت يجي مقرمش شي شويه ولا قاصح شي شويه يمكن له يعوض السكر كلاصي بالسكر. نخدموهم مزيان. هنا كيف كيبان لكم زدت 2 بيضات، غنخدم البيض مع الزبده. مزيان ونقلبوهم بجوج. ابخي غنزيدو الزيت، كنزيدو الزيت ديالنا نص كاس وكنخلطوهم بجوج. كنزيدو نجمعو ولا ندمجو مع عناصر هنايا. نخلطوهم مزيان باش نزيدو عليهم الناطا.
كما كيف ما كتشوفوا معايا هنا انا ضفت الناطه، هي هذه اللي معنا هنا. ها هي هاد الناطه درت شي معلقه صغيره ديال الناطه، وهاد الناطه هي اللي كتعطينا كتبدل لنا وكتنسم لنا البسكويت ديالنا باش كتجي فيه نكهه زوينه. كنكملوا التخلاط، نجمع العناصر هكا مزيان. ودابا غادي نزيدو عليهم الكوك، وهاد الكوك والناطا كيبقاو اختياريين. اللي ما عندوش الناطا وبغى يدير اللي بغى يدير الفاني يمكن له ينسمها بالفاني، اللي ما بغاش يدير الفاني يمكن له ينسمها لو زيست ديال لو سيترون ولا يدير الناطا. دونك هادشي كيبقى اختياري. وميم الكوك كيعطي نسمه زوينه، يمكن لك تعوضيه بكاوكاو. انا درت 100 غرام ديال الكوك، الا ما عندكش الكوك يمكن لك ديري 100 غرام ديال الكاوكاو كينسم، او 100 غرام ديال اللوز. واللي ما بغاش يدير حتى شي حاجه ويخليه غير هكايا يمكن له عاوتاني. دونك غنزيد الكوك هنا كيف ما كتلاحظوا معايا. هاني ضفت الكوك هنا، غندمجو مع الزبده والكلاصي والبيض والناطا. دابا غيبقى لنا مكون اخر نضيفوه اللي هو الفورس. والفورس كيكون على حسب الخليط. الصابلي ديالنا ما خصوش يجي قاصح، ما خصوش يجي رطب كيتلصق. دونك نضيفو الفورس، نبداو نضيفو شويه بشويه من بعد ما غربلناه. غيكون على حسب الخليط. هنا كي كتشوفوا زدت واحد الكميه لا باس بها من الفورس، غنبدا بها هي اليوم. نبدا نحرك غادي نزيد الفورس. بغيت نقول لكم بالمناسبه بلي شحال هادي وانا كنفكر ندير قناه على اليوتيوب وما تحتش لي الفرصه، وهذا النهار قررت انني نبدا اول فيديو ديالي في يوتيوب. و جو ne suis pas encore équipée، زعما ما عنديش الماتيريال. دونك سي بور سا كنحط التليفون كنزيد لي زانغريديون عاد كنصور لكم. سمحوا لي بزاف. دونك يمكن من هنا لقدام نشري لي زيكيبمون. انا غنزيد الفورس وغنولي نرجع معكم. كما كتشاهدوا معايا واخا زدت الفورس مازال العجينه ديالي مرخوفه بزاف. دونك زدت عاوتاني الفورس ومازال كنجمعها. غادي نجمعها وغادي نوريكم الشكل اللي كتولي عليه العجينه ديالنا. كنعاود مره واحده اخرى، ما خصهاش تكون ثقيله، ما خصهاش تكون خفيفه. والعجينه ديال الصابلي ما كنعركوهاش. دونك انا جاسي غير باش نجمعها، حيت الا عركناها ما كتجيش مزيانه وكتبقى تقلص وحنايا كندلكوها. خليكم معايا ونرجع معكم الشكل النهائي اللي غتصبح عليه العجينه ديالنا. كيف ما كتشاهدوا معايا هذه هي العجينه اللي كنحصلوا عليها في التالي. العجينه ما قاصحاش ما كتلصقش ميم طون. دونك كنجمعوها هكا. غادي نقسموها على 3 باش تسهل علينا الخدمه باش نكونوا كنخدموها. غادي نكوروها، نديرو كل قطعه بوحديتها، وغادي نديروها في اكياس بلاستيكيه. غنديرها في الثلاجه واحد 30 مينوت وعاد نرجعو نخدموها. نتلاقاو من دابا 30 دقيقه باش نصوبو ونكملو التحضير ديال الصابلي ديالنا. من بعد ما دازت 30 مينوت 30 دقيقه كنجبد الصابلي ديالي من الثلاجه، ولكن كنخليه 5 دقائق على ما كيطلق شي شويش راسو باش ما كيعذبناش. كنديرو طبسه ديال الفران فيه بابي كويسون. انا ما عنديش البلاستيك الغذائي، دوكو درت هنايا بابي كويسون فوق البوطاجي ديالي، بابي فيلم فوق البوطاجي ديالي اللي هو هذا. وغادي ندير بلاستيك عادي مسحته مزيان وقطعته غنحطوه فوق الصابله، وغادي نبداو نطلقو في الثلاك. ما نرققوهاش بزاف بحيث الحجم اللي غنديروها فيه غادي تبقى فيه، حيت الا زدنا الفورس غادي تقصح لنا العجينه ديالنا. دونك اللي عنده بلاستيك غذائي يديرو، اللي ما عندوش بلاستيك غذائي يمكن يدير بحالي بلاستيك يمسحو ويقطعو
ونبقاو نديرو في وسط منو العجينه من لي دو كوتي ونطلقوها بهذا الشكل هذا. هاد العجينه ديالي غادي نبدا نقطعها، غنحطو المارشون ديالها وغنبداو نقطعوه على هاد الشكل هذا. وبيان سور هادوك اللي غادي نزوقوهم غادي نديرهم هكا هكا بهاد الطريقه. دابا غادي نعمر الطباز كامل، نسالي الصابلي ديالي كله وغادي نوريكم. دابا في هذا الوقت هذا الفران ديالي راه كيسخن، درتو على حراره 200 درجه وكنسخنوه من الفوق للتحت. عندي فرن كهربائي. غادي نديرو الطبسيل الاول يطيب وغادي نوريكم الطريقه ديالو ولا نوريكم كيفاش جا. وبيان سور هذا الصابلي هذا مازال عاد غادي يتزوقو يتعمر بالكونفيتور. غادي نوريكم ديجا كيف كيجيو وعاد نعمروه جميع بالكونفيتور ونزوقوه باش نوريكم طريقه التقليد ديالو. كندير الصابلي ديالي يطيب في الفرن، كنخليه شاعل من الفوق ومن التحت على حراره الفرن ديال 200 درجه ونوريكم ملي يطيب كيفاش. هنا كنوريكم الصابلي ديالنا عاد خرج من الفران. دابا غادي نهزو هاد الحبات هادو وغادي نفندوهم في الكلاصي، نحدهم مازالين سخان باش يلصق عليهم الكلاصي، والاخرين بيان سور غنديروا لهم الكونفيتور. الشكل هذا كنكونوا حطيناه، كنديروا الكلاصي الغربال، كنبداو نغربوا الفوق منه وكيجينا بهذا الشكل هذا. كما كتلاحظوا معايا انا صوبت الكميه الاولى انا درتها الكوب. دابا غادي نوريكم كيفاش غادي ندير لها الكونفيتور. هنا كيف تلاحظوا معايا عندي كونفيتور ديال المشماش. يمكنكم تستعملوا حتى كونفيتور ديال الفريز، مي انا هذا هو اللي عندي فوق لو. دونك غادي نلاصقوا وحده مع وحده بالكونفيتور، غادي نديروهم في طبق تقليد وغادي نوريكم. كناخذوا الكونفيتور كنوضعوه في الوسط وكنلاصقوا وحده مع وحده. بغيت نشرح لكم بان كنخليو هذا هو التحتاني ديال الكاطو، دونك الكونفيتور كنحطوه هنا بهذه الطريقه هذه. وكنلصقوهم بجوج بهذه الطريقه هذه. حتى يكون هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا. شوفوا معنا ما غليتش ما رقيقش. تنقدموه لكم بالصحه والعافيه.